نسألك يا رحمن يا رحيم أن تؤلف بين قلوبنا وتبدل همنا إلى فرج وخصامنا إلى وحدة وتعاضد. لا تكلنا يا الله إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم فرج عنا كل كرب وهم وأدخل علينا السعادة والسرور. اللهم كن للمسلمين والمستضعفين في كل مكان، فرج همهم ونفس كربهم وتول أمرهم. اللهم فرج هم كل من ضاقت عليه دنياه ودمعت عيناه، وبدل حزنه بفرح يا أرحم الراحمين.